بونجور. احنا النهارده هناخد اخر يونيتي في المنهج اللي هي يونيتي 8. اسمها سوفينير دو فرانس. سوفينير دو فرانس يعني التذكارات، بنجيبها تذكارات من فرنسا. تذكارات يعني ايه؟ يعني زي مثلا احنا لما بنروح مثلا الاقصر واسوان بنجيب منها حاجات، بنشتري منها حاجات تذكار ان احنا رحنا المكان ده. اوكي، فهنا برضو في فرنسا في تذكارات لازم لما بنروح المدن اللي في موجودة في فرنسا بنجيب منها الحاجات دي، كل مدينة منها مشهورة بحاجة. طيب بنقول nous avons apporté des cadeaux de France. احنا avons apporté، كلمة apporté يعني bring. nous avons apporté احنا جبنا des cadeaux de France، جبنا هدايا من فرنسا. جبنا ايه بقى؟ un parfum de Paris, un savon de Marseille, des cartes postales des châteaux de la Loire, Guignol, une marionnette de Lyon, des châtaignes et du fromage de Corse. الكلمات اللي هي بالاسود دول دي اللي هي المدن اللي في فرنسا، زي مثلا باريس. كل دولت مدن في فرنسا: باريس، مارسي، لا لوار، ليون وكورس. اوكي، طيب بنجيب ايه من باريس؟ بنجيب ان بارفان دي بنجيبها من باريس. ان سافون بنجيب صابون دو مارسي، مدينة اسمها مارسي. دي كارت بوستال دي شاتو، دي كارت بوستال اللي هي كروت بريد كده. دي شاتو للقصور من لوار. جينيال اون ماريونيت، كلمة ماريونيت دي العرايس اللي احنا بنلعب بيها، اللي هي بتبقى زي مثلا الاوبريت لو تعرفتوه، اللي هو بتاع الليلة الكبيرة، بيبقى فيها ماريونيت كده، بتبقى عرايس وبتبقى نازلة بحبال كده وبيلعبوا بيها. اوكي، فالماريونيت دي العروسة دي اسمها جينيال. اسمها ايه؟ جينيال، وبنجيبها من مدينة ليون. جينيال. بعد كده دي شاتاني et du fromage de Corse. دي شاتاني et du fromage de Corse. طيب هنعرف بقى اول حاجة، اول مدينة خالص مهمة جدا اللي هي باريس. باريس est la première ville de France. باريس هي المدينة الاولى في فرنسا. célèbre pour sa mode. célèbre يعني مشهورة pour sa mode، بالموضة بتاعتها وبالبارفان. يبقى باريس أول بلد في فرنسا ومشهورة بالموضة بتاعتها. طيب ليون احنا قلنا ليون est la deuxième ville de France. ليون دي المدينة التانية في فرنسا. c'est la ville de Guignol، وقلنا جينيول دي العروسة اللي هي الماريونيت. جينيول هي دي. يبقى ليون دي مشهورة ville de Guignol، وهي c'est la deuxième ville de France. طيب بعد كده عندي مارسي c'est la ville du savon. مارسي la ville du savon، بلد الصابون، وهي c'est la troisième ville de France، هي المدينة الثالثة في فرنسا. ألساس برضو دي مدينة في فرنسا. et le pays de la cigogne. pays de la cigogne. cigogne ده اللي هو طائر اللقلق. le pays de la cigogne. cigogne ده طائر اللقلق، زي الطائر اللي هو شبه البطريق كده شوية، اللي هو ده cigogne. والسيجوني ده بيجي لهم امتى؟ بيجي في ألساس، بيجي لها الاريف او برينتون، بيجي في الربيع. يبقى ألساس هي مدينة اللقلق، سي لو pays de la cigogne، الاريف او برينتون بتيجي في الربيع. La Corse دي مش مدينة، مش ville. ce n'est pas une ville, c'est une île. La Corse c'est une île، وإيل يعني أخدناها قبل كده اللي هي جزيرة. c'est une île. c'est le pays des châtaignes et du fromage. والجزيرة دي بلد الشاتاني et du fromage. كلمة شاتاني اللي هو أبو فروة، وبلد الفروماج طبعا اللي هي الجبنة. يبقى لا كورس c'est une île, c'est le pays des châtaignes et du fromage. هي بلد الأبو فروة ودو فروماج. أبو فروة ده يا حبايبي بتبقى عاملة زي شبه البندقة كده، بتبقى حاجة شبه البندقة لونها بني، وبتتحط في الفرن
وبتتحمص كده وبناكلها، بناكل اللي جواها بعد كده. دي اللي هي لو بيي دي شاتانيا، اسمها شاتانيا اي دو فروماج، اللي هو بلد ابو فروة والجبنة. من فضلكم ممكن نعمل اللي هي الدوفوار، نعمل في باج 83، نعمل الدوفوار في باج 83 والدوفوار الاكزرسيس بتاع اليونيتي اللي هي في باج 84. اوكي، وميرسي ليكم، اورفوار.